ايه يا عم. كيف الحال؟ الحمد لله. مبارك. الح- صحتك تمام؟ تمام، الحمد لله بخير. قلت لي اسمك بولس صح؟ اسمي بولس بقى مهم. مصري بقى معايا. لا، أنا سأتكلم معك باللغة العربية الفصحى. حاضر. يعني إذا تكلمت باللهجة الليبية فلن تفهمني، وإذا تحدثت معك بالمصري على الرغم من إتقاني للهجة المصرية، لكن مع ذلك يعني قد لا يفهمني بعض المستمعين، فنتكلم لا باللغة لا، العربية الفصحى أفضل. انا اتكلم عربي فصيح قدر الامكان يعني. لا، عادي تكلم مصري يعني إن فنبدا. أردت. إذا كان يشق عليك هذا فتكلم بالمصري، لا مشكلة. تمام. اتفضل حضرتك. معاك 10 دقايق تتكلم من غير اي مقاطعه خالص. طيب. بس بداية قبل أن نبدأ ال10 دقائق، في كم نقطة. أنا في هذا الحوار سأستدل بنبوة واحدة، وهو سيكون النقاش يعني حول هذه النبوة. تمام، مع أن في نبوات كثيرة يعني وبشارات كثيرة عن النبي صلى الله عليه وسلم، لكن حتى لا نشتت حضرتك. الحوار سنتكلم. بالنسبة لي أنا سأستدل بهذه النبوة فقط. تمام. تمام تمام، ما عنديش اي مشكله. حضرتك عايز تقلب اي نص من الكتاب المقدس؟ تمام. هو عايز تستدل بنص واحد بكذا نص، انا تحت امرك، اتفضل. تمام، شكرا لك. اسعد. طيب. بداية، افتح معي سفر أشعياء 42، وقبل أن أبدأ الكلام لابد أن نتفق على شيء. هل تتفق معي أن هذه نبوة عن شخص آت أم لا؟ تمام. يا ريت دقيقة واحدة. يا ريت تفتح معي أشعياء، سفر أشعياء 42. دقيقة واحدة. تفضل. اتفضل. رأيت النص؟ سفر أشعياء إصحاح 42. نعم، اللي هو الإصحاح موجود. نعم. بدايته هو ذا عبدي. أيوه، هو تمام. الذي أعضده الذي سرت به نفسي وضع تمام، أنا سأقرأ النص بس أريد أن أفهم. هل تتفق معي أن هذا النص نبوة أو بشارة عن شخص آت؟ بغض النظر من هو هذا الشخص سنعرف. نعم، هو بشارة عن شخص آتي. ممتاز جدا. تمام، الآن سأبدأ العشر. طيب، أنت تؤمن من هذا الشخص؟ هذا الشخص هو المسيح. ممتاز. إذا أنت تؤمن أن هذه نبوة، أنا وأنت اتفقنا الآن أن هذه نبوة. الفرق بيني وبينك أني أنا أقول أن هذه نبوة عن النبي صلى الله عليه وسلم، وأنت تقول عن المسيح عليه السلام. سنرى هذه نبوة تنطبق على أي من الشخصين. تمام. طيب. تمام، سأبدأ ال10 دقائق الآن. أولا، في قضية مهمة أريد أن أقولها. نحن صحيح نؤمن أن الكتاب المقدس الموجود اليوم تعرض للتحريف ولدينا الأدلة وهكذا، لكن هذا لا يعني عدم وجود بقايا من الحق في هذا الكتاب. والتحريف لا يعني أن الكتاب كله يعني غير صحيح وهكذا، بل علماء المسلمين قالوا إن في بقايا من الحق، ومن علماء المسلمين من قال إن 5% منه في بقايا من الحق وهكذا. وأنا أعتقد أن هذا النص من بقايا الحق، لأن أعتقد اعتقادا جازما كما سأبين الآن أن هذا النص بالذات فيه بشارات واضحة عن النبي صلى الله عليه وسلم، ولا يمكن أن تنطبق على المسيح بأي حال من الأحوال. دعونا الآن نقرأ النص في سفر أشعياء 42 من العدد الأول. طبعا هو يقول: قبل أن أبدأ بهذا النص، في صحابي اسمه عبد الله بن سلام. الصحابي عبد الله بن سلام هذا كان يهوديا ودخل الإسلام، اعتنق الإسلام. الذي جعله يعتنق الإسلام هو بشارة موجودة في الكتاب المقدس. رأى بشارة عن النبي صلى الله عليه وسلم فدخل الإسلام. طيب، دعونا نستمع ماذا قال عبد الله بن سلام، وما هي هذه البشارة التي تحدث عنها عبد الله بن سلام. يقول: أنت عبدي
ورسولي. هذا عبد الله بن سلام يقول لك إني أنا قرأت هذا النص في الكتاب المقدس، يقول أنت عبدي، هذا هو النص، أنت عبدي ورسولي سميتك المتوكل، ليس بفظ ولا غليظ ولا سخاب في الأسواق، يعني لا تصرخ في الأسواق، ولا يدفع بالسيئة السيئة ولكن يعفو ويغفر، ولن يقبضه الله حتى يقيم، ركز تحت كلمة يقيم، هذه حط تحت خط، حتى يقيم به الملة العوجاء بأن يقولوا لا إله إلا الله، ويفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا إلى آخر الحديث. هل هذه النبوة التي جعلت الصحابي عبد الله بن سلام الذي كان يهوديا أسلم، هل هي ما زالت موجودة؟ هي موجودة إلى الآن، وهو المقصود به هذا إشعياء 42. دعونا نحقق واحدة واحدة. إشعياء 42 يقول هو ذا عبدي، ولاحظ عبد الله بن سلام في الحديث يقول أنت عبدي، يعني اختلافات كلمات في التراجم هذه ما زالت موجودة أصلا، حتى تراجم الكتاب المقدس إلى اليوم ما زالت تختلف في بعض هذه الكلمات، لكن المعنى واحد، هو ذا عبدي الذي أعبده، مختاري الذي سرت به نفسي. مختاري، المختار، المصطفى. والاختيار معناه هو أن تختار شخصا ما بين مجموعة أشخاص. تتفق معي في هذه النقطة يا أستاذ؟ أن الاختيار يكون اختيار شخص، لا بس إذا يعني أشياء تريد أن تجيبني عليها يعني بشكل سريع لا بأس بها. هل تتفق معي أن معنى الاختيار هو أن تختار شخصا ما بين مجموعة أشخاص؟ كلامي صح ولا خطأ؟ وممكن يختار شخص، مش شرط شخص واحد. نعم، ممكن يختار ماذا؟ يعني ممكن إذا كان واحد يختار شخص، ممكن شخص واحد من بين مجموعة أشخاص، وممكن يختار مجموعة أشخاص، يعني أضرب ماشي، اختار تمام. إذن الاختيار شخص واحد، يعني الاختيار يكون مع وجود شخصيات أخرى، أعتقد ذلك صح؟ صحيح هذا؟ أيوة، ولا لا يسمى اختيار. تمام، ممتاز جدا. إذن هذه أول نبوة لا تنطبق على المسيح، لأن لا يوجد مسيحي، ولا أظن حتى الأستاذ بولس سيقول إن المسيح اختاره الله ما بين مجموعة أشخاص. كيف ذلك وهو الإله؟ كيف ذلك تعتبره أنت يعني الإله؟ تمام. فكيف اختار المسيح ما بين مجموعة أشخاص؟ فالاختيار يدل أن النبي صلى الله عليه وسلم، حتى النبي صلى الله عليه وسلم من أسمائه المصطفى، يعني المجتبى المختار، النبي المختار، من أسماء النبي صلى الله عليه وسلم هذا. إذن يقول مختاري الذي سرت به نفسي، وضعت روحي عليه فيخرج الحق للأمم. وضعت روحي، على فكرة روحي هذه، خلينا أقرأ لكم الآن آيات قرآنية في أواخر سورة الشورى، يتكلم الله عز وجل عن وضع الروح هذه. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. إذن وضعت روحي، أوحينا إليك روحا من أمرنا. أنا لا أدري هل المسيح الله وضع عليه روحه؟ خليه الأستاذ يجيبنا على هذه النقطة. فيخرج الحق للأمم. هل المسيح أخرج الحق للأمم أم لأمة واحدة وهي بني إسرائيل؟ بنص الأناجيل الحالية المسيح، وأنا أطالب الأستاذ، أنا لن أقول أتحداه لأن عيب، أنا نعم؟ لا معلش، عيد النقطة عشان في مشكلة حصلت في الاتصال. عيد النقطة تاني عشان أسجلها. ماشي. أنا مش في مشكلة، عيدها تاني بعد إذنك. ماشي.
أطالب الأستاذ بولس، ولن أقول أتحدى لأن عيب هذا الكلام، نحن في حوار جميل ورائع جدا لا يمكن أن نستخدم هذه الألفاظ، لكن أطالب الأستاذ بولس وأقول له أعطني نصا في الأناجيل الحالية يقول أن المسيح وليس التلاميذ، ركز جيدا، المسيح رسول للأمم، أن المسيح يخرج الحق للأمم. هل قال المسيح أنا أخرجت الحق للأمم؟ هل أحد قال عن المسيح أنه يخرج الحق للأمم في الأناجيل؟ أطالبك بهذا يا أستاذ بولس. أما النبي صلى الله عليه وسلم هناك عشرات الآيات في القرآن الكريم التي تؤكد أنه رسولا للأمم، أنه رسول للأمم. يقول الله عز وجل يا أيها الرسول قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا، سورة الأعراف، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، سورة الأنبياء، وغيرها وغيرها. أما المسيح بلسانه ماذا قال في إنجيل متى؟ لم أرسل إلا لخراف بيت إسرائيل الضالة، بس هو مرسول لبني إسرائيل. إذن يخرج الحق للأمم لا يمكن أن تنطبق على المسيح، ولا يمكن أن تنطبق إلا على شخص واحد وهو النبي صلى الله عليه وسلم، لأنه هو الذي أرسل إلى الأمم كلها للعالمين العجم والعرب. طيب العدد 2 يقول لا يصيح ولا يرفع ولا يسمع في الشارع صوته. لاحظوا أن النبوة التي تحدث عنها الصحابي عبد الله بن سلام ماذا يقول؟ يقول ولا سخابا في الأسواق، يعني لا يرفع صوته في الأسواق، لا يرفع صوته في الأسواق. السؤال هنا، هل المسيح لم يرفع صوته في الأسواق أو لم يرفع صوته قط؟ لا، صرخ المسيح، وهذا بنصوص الأناجيل. في إنجيل متى 27-46 يقول ونحو الساعة 9 صرخ يسوع بصوت عظيم. تمام؟ وأيضا في إنجيل متى 27-50 يقول فصرخ يسوع أيضا بصوت عظيم وأسلم الروح. ومعروف في قصة حتى في الأناجيل أن المسيح صرخ في أسواق الناس الذين يبيعون، وجهز لهم صوتا وأصبح يضربهم بهذا الصوت، وهذه قصة موجودة في الأناجيل، ويصرخ عليهم ويقول يعني لوثتم بيت أبي أو لا تلوثوا بيت أبي، وهكذا. هذه القصة معروفة يعني موجودة في الأناجيل، وأكيد يعرفها الأستاذ بولس. يعني هو ضرب الناس في الأسواق، وليس بس صرخ عليهم، ضربهم حتى في الأسواق، وجهز لهم صوتا عشان يضربهم به. إذن لا تنطبق هذه النبوة أبدا على المسيح، لأن المسيح رفع صوته، والنبي صلى الله عليه وسلم حتى السيدة عائشة شاهدت عليه بالحديث هذا. سأقرأ عليك الحديث الآخر. السيدة عائشة تقول في صحيح البخاري عن خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقالت يعني عائشة لم يكن فاحشا ولا متفحشا ولا صخابا في الأسواق. يعني حتى السيدة عائشة زوجته شاهدت أنه لم يكن صخابا في الأسواق. طيب العدد 3 ماذا يقول؟ دعونا نقرأ العدد 3 في ترجمة الأخبار السارة، ترجمة ثانية للكتاب المقدس. في العدد 4 ماذا يقول؟ يقول لا يلوي ولا ينكسر حتى يقيم العدل في الأرض، فشريعته رجاء الشعوب. هذه في ترجمة الأخبار السارة. تمام؟ يقول بالحرف هكذا فشريعته رجاء الشعوب، يعني النبوة هذه تتحدث عن شخص معه شريعة باتفاق المسيحيين والمسلمين. لا يوجد شريعة للمسيح، وإنما المسيح اتبع شريعة موسى بالاتفاق هذا، وأكيد الأستاذ بولس لا يمكن أن يخالفني في هذا. طيب هنا النص يقول فشريعته رجاء الشعوب. قلنا نحن اتفقنا أنه يعني مرسولا لشعب واحد وهو بني إسرائيل. تمام؟ طيب، وعلى فكرة في لما عبد الله بن سلام قال يعني سميتك المتوكل، هذه موجودة حتى إلى اليوم. في العدد الأول يقول في ترجمة الأخبار السارة يقول ها عبدي الذي أسانده، فيسانده بمعنى الذي يتوكل عليه، فيسنده الله عز وجل، وهذا هو المتوكل. لا أدري هل الله يساند المسيح؟ ما هو المسيح إله عندك، فهل الإله يحتاج إلى من يسانده؟ طيب العدد كم بقي لي من الوقت؟ أنت تحسب الوقت؟
هو حضرتك عديت بس عادي يعني، مش مشكلة، تكمل، أنا معاك أنا معاك. طيب اعطيني بس دقيقتين وخذها هذه الدقيقتين يعني من وقتي. تمام. ماشي مش مشكلة عادي. تمام. مش مشكلة. طيب ولو عايز تحسب الوقت برضه احسب عادي. ما أنا مش حركز ولا في حسبة الوقت بصراحة. طيب العدد 6 يقول العدد 6 يقول أنا الرب قد دعوتك بالبر فأمسك بيدك، يعني الرب يمسك هذا الشخص اللي هو النبي صلى الله عليه وسلم، وأحفظك. هل الله حفظ المسيح؟ حسب اعتقادك حفظ المسيح؟ وين حفظه؟ هو صلب وقتل وجلد وهكذا، حسب اعتقادك طبعا. حسب اعتقادك لا يمكن هذه النبوة تنطبق على المسيح، ونحن اتفقنا لا يمكن هذه النبوة عن شخص، يا إما المسيح يا إما محمد صلى الله عليه وسلم، ما فيش شخص ثالث. فإذا أثبتنا أنها لم تنطبق على المسيح إذا ستنطبق على النبي صلى الله عليه وسلم بدون أي شك. طيب يقول أنا الرب قد دعوتك بالبر فأمسك بيدك وأحفظك وأجعلك عهدا للشعب ونورا للأمم. اسمعوا اسمع يا أستاذ بولس، ونورا للأمم. ألم أقرأ عليك الآية ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. لاحظت؟ نورا للأمم. هل المسيح كان نورا للأمم أم نورا فقط لبني إسرائيل؟ طيب شوفوا بعدها العدد 7 نفس الذي قاله عبد الله بن سلام، لتفتح عيون العمي. وهذا ما قاله عبد الله بن سلام في النبوة. الصحابي عبد الله بن سلام قال سأعيد عليكم النبوة الآن. أيوة. النبوة هكذا يقول ويفتح بها أعينا عميا وآذانا صما. نفس النبوة بالضبط الذي جعلت الصحابي عبد الله بن سلام يسلم. فيقول لتفتح عيون العمي لتخرج من الحبس المأسورين من بيت السجن الجالسين في الظلمة. أنا الرب هذا اسمي ومجدي لا أعطيه لآخر، إلى آخر الكلام. طيب بعدها في العدد 13 وسأختم بهذه الأمور هذا النص. في العدد 13 يقول الرب كالجبار يخرج كرجل الحروب ينهض غيرته يهتف ويصرخ ويقوى على أعدائه. إلى هنا نكتفي. بإمكانك أن تعلق الآن يا أستاذ. تمام. لو عايز تضيف أي حاجة تاني؟ لا تفضل أضيف إن شاء الله في المداخلة الثانية. حضرتك خدت ربع ساعة كاملة. طيب بس استثني المداخلات اللي بيني وبينك، هذه لا تحسبها لأن هذه تبادل كلام بيني وبينك. أنا تقريبا بقالنا تلت ساعة، حضرتك خدت بالظبط 15 دقيقة. ماشي. ويمكن أكتر شوية كمان. لا مش أكثر شوية يا حق بولس. طيب تفضل. كان عندي ذمة في بص، تحياتي لك والناس المتابعين. أهلا وسهلا. حضرتك استشهدت بنص واحد وقلت هتكلم عنه وهو أشعياء 2 إصحاح، والإصحاح بالكامل جزء كبير منه بيتكلم عن عبد الرب. حضرتك استشهدت بكذا حاجة وأنا أعقب عليها بالتفصيل. يعني أنت في الأول قلت عبد الله بن سلام ده واحد كان يهودي وقرأ هذا النص، أنت عبدي ورسول إلى ما. حضرتك الحديث الإسلامي اللي أنت جبته السلام بيقرأ هذه النبوة، يعني أولا ده مش حجة عليا، أنت بتقرأ يعني كلمات مش موجودة في النص قدامي. يعني مفيش أنت عبدي ورسولي والحاجات، يعني المعنى الإسلامي اللي موجود في الحديث مش موجود في نص الكتاب المقدس. فده أولا مش حجة عليا، التزم بنص الكتاب المقدس لو سمحت. طيب نيجي للنقطة الثانية. الآية عن المسيح نفسه، وحضرتك بتتساءل هل الله اختار المسيح كيف وهو إله؟ موضوع المسيح هل هو إله ولا إنسان؟ زين ما في المسيحيين كلهم يؤمنوا أن المسيح كامل وإنسان، كجهة أنه هو إنسان هو نبي. إحنا ما بنقولش أن المسيح مش نبي ولا رسول، لكن إحنا بنقر أن المسيح هو الله، وهو في من جهة
بشريته من جهة نفسه، إنسان، صار عبد، رسول، بشر، كاهن ورئيس وملك. خليني أقتبس لك نص أعمال الرسل إصحاح 3 وعدد 26. القديس ده كما يسميه البعض يعني القديس من؟ الصوت قطع. حواري المسيح، القديس بطرس. بطرس في سفر أعمال الرسل إصحاح 3 وعدد 26 بيقول: إليك أولا إذ أقام الله فتاه يسوع أرسله يرد كل غروره. فده كامل، والقديس بطرس بيقر إن المسيح رسول من جهة ناسوته، هو رسول. احنا مين قال لك ان احنا مرسل ومختار كده وبنعتقد؟ حضرتك بتقول نقطة تانية، بتقول هل المسيح وضع عليه روح؟ حضرتك لو قرأت المسيح في حادثة في الأناجيل، المسيح وقف في الهيكل وقرأ من سفر أشعياء، نفس السفر حاجة بتستشهد منه، وقال: روح السيد الرب مسحني لأبشر المساكين. فحتى المسيح وضع عليه الروح، نجد الرب عليه، متحد بناسوت المسيح. تقول: اعطيني نصا يقول الامم، ونبوة فيها جملة يخرج الحق إلى الأمم، ودي عن رسول الإسلام، وإن المسيح قال: لم أرسل إلا لخراب بيت إسرائيل الضالة. خليني أقول لك، أجاوب في جزئيتين على الحتة دي. أولا، حتة لم أرسل إلا لخراب بيت إسرائيل الضالة، لو قرأت أي تفسير مسيحي واحد، أي تفسير مسيحي، هيقول لك إنه إرسالية المسيح لليهود تنشق لشقين. أول شق أن إرسالية المسيح لليهود كان لأن هم الأمة المختارة، لهم الأولوية في التبشير ولهم الأولوية في معرفة الحق، لأن المسيح جه من وسط هذا الشعب. ثانيا، المسيح لم ينفي أبدا أن هو رسالته ليست للأمم، تمام؟ بدليل أن هو قال في إنجيل متى صح 28 وهو يصعد، قال لهم اذهبوا إلى العالم أجمع وتلمذوا باسم الآب والابن والروح القدس، عمدوهم باسم الآب والابن والروح القدس. لا عارف، لأن هذا يتكلم عن التلاميذ وليس عن المسيح. اسمح لي بس أصحح لك سؤالي، يعني أصحح لك، قلت لك سؤالي أعطيني نصا يقول المسيح رسول للأمم. تفضل. لحظة واحدة. ومن الذي أرسل التلاميذ؟ التلاميذ أرسلهم المسيح، لكن أنا أريد نصا المسيح مرسول لكل الأمم. النص يقول يخرج الحق للأمم، الشخص هذا هو الذي يذهب إلى الأمم. هل عندك نص يقول أن المسيح ذهب إلى الأمم؟ هكذا طلبي. تفضل. وهذا النص عليه إشكالات أصلا، يعني عليه سأرد عليه هذا النص، يعني في مداخلتي أصلا هو النص هذا بنفسه يعني عليه مشكلة. بدون مقاطعة. طيب تفضل. لا أنا بس صححت لك سؤالي. تفضل. لحظة، أنا فاكر سؤالك حضرتك بتقول أين، أنا قلت أهو يقول المسيح أنه رسول الأمم. لحظة، حضرتك لما المسيح بنفسه يقول أنا هو الطريق والحق والحياة، يعني مش بس هو يبين الحق للأمم، ده نفسه الحق، والحق هو الله، تمام؟ بماذا وعلى أي أساس أرسل المسيح تلاميذه؟ المسيح أرسل تلاميذه للأمم، هيبشروا بيه، هيبشروا برسالته. فمش شرط المسيح يقول أنا رسول الأمم، يعني حتة النص الحرفي دي مش شرط، يعني أنا هقول لك، يعني مش عايز أخرج عن الموضوع، بس أنت كمسلم تؤمن أن الإسلام توحيد، ومع ذلك كلمة التوحيد مش موجودة في القرآن. نص الحرفي عدم وجوده لا يلغي معناه. سجل النقطة برد عليها في مداخلتك. نقطة تانية حضرتك طرحتها وقلت إنه اللي هي لا يصيح ولا يسمع أحد في الشوارع صوته، قصبة مردودة لا يقصف، وفتيلة خامدة لا يطفئ، إلى الأمان يخرج الحق، لا يكل ولا ينكسر حتى يضع الحق في الأرض وتنتظر الجزاء. طيب أستاذ زين، إذا تفسير مسيحي أو أي تفسير يهودي سيعطيك
مباشرة أن هذا العدد هو إصحاح مسياني يتكلم عن المسيا المنتظر وليس نبي يأتي من العرب. وأنا هوضح ده في المداخلة الختامية أو المداخلة اللي بعد كده. العدد ده اتقال عن المسيح أو النبوة دي تنطبق على المسيح إزاي؟ خلينا أقرأ لك من إنجيل متى إصحاح 12 من أول الإصحاح كده. خلينا أقرأ لك. ذلك الوقت ذهب يسوع في السبت بين الزروع فجاء تلاميذه وابتدوا يقطفون سنابل ويأكلون. فالفريسيون لما نظروا قالوا له: وذا تلاميذ يفعلون ما لا يحل فعله في السبت. فقال لهم: أما قرأتم ما فعله داود حين جاء هو والذين معه كيف دخل بيت الله وأكل خبز التقدم الذي لم يحل أكله له ولا الذين معه بل الكهنة فقط؟ وما قرأتم في التوراة أن الكهنة في السبت في الهيكل يدنسون السبت وهم أبرياء؟ ولكن أقول لكم إن هنا أعظم من الهيكل. فلو علمتم ما هو إن أريد رحمة لا ذبيحة لما حكمتم على أبرياء، فإن ابن الإنسان هو رب السبت أيضا. ثم انصرف من هناك وجاء إلى مجمعهم. وإذا إنسان يده يابسة فسألوه قائلين: هل يحل الإضرار في السبت لكي يشتكوا عليه؟ فقال لهم: أي إنسان منكم يكون له خروف واحد فإن سقط هذا في حفرة أمامه يمسكه ويقيمه، فالإنسان كم هو أفضل من الخروف الذي يحل فعل الخير في السبوت. ثم قال الإنسان: مد يدك، فمدها فعادت صحيحة كالأخرى. فلما خرج الفريسيون تشاور عليه، فعلم يسوع وانصرف من هناك وتبعته جموع كثيرة فشفاهم جميعا وأوصاهم أن لا يظهروه. تمام؟ اسمع بقى العدد من عدد 17 بيقول: لكي يتم ما قيل بأشعياء النبي القائل. ده مين اللي بيقتبس الكلام ده؟ معلمنا متى البشير. يعني التلاميذ لو فهموا ان هذه النبوة عن رسول الإسلام كانوا اقتبسوها وقالوها، مش هيخبوها يعني. لكي يتم ما قيل بأشعياء النبي القائل: هوذا فتاي الذي اخترته حبيبي الذي سرت به نفسي. لاحظ انه نفس النص: أضع روحي عليه فيخبر الأمم بالحق لا يخاصم ولا يصيح ولا يسمع أحد في الشوارع صوته. هل يعني هذه على هذا الحدث، هل المسيح في هذا الحدث صاح وصرخ في الناس؟ لا. يقول لك: فعلم يسوع، عدد 15 يقول لك: فعلم يسوع وانصرف من هناك وتبعته جموع كثيرة فشفاهم جميعا وأوصاهم ألا يظهروه. ألا يظهروه يعني ما يحصلش ضجة ونقولوا إن في نبي هنا وإنه يحصل مظاهرة شعبية حول المسيح. لا يخاصم ولا يصيح ولا يسمع أحد في قصبة مردودة لا يقصف وفتيلة مدخنة لا يطفئ حتى إلى النصرة وحتى يخرج الحق الأمم وعلى اسمه يكون رجاء الأمم. تمام؟ واضح؟ كمل كلامك بعد نفس الإصحاح بيقول. نعم؟ كمل بعد سأرد عليك إن شاء الله. تمام. في نفس الإصحاح: حين أحضر إليه مجنون أعمى وأخرس فشفاه. أعمى الأخرس تكلم وأبصر فبهت كل الجموع وقالوا: على داود. يعني الناس حتى مش بس المعلمين اللي هم قادة اليهود فهموا ان العدد ده بيتكلم عن المسيح، لا ده الناس العامة من الشعب فهموا ان ده ان العدد ده بيتكلم عن ابن داود، لان المسيح نفذ اللي في بيعمل معجزات زي ما النبوة قالت. وهنبين دلوقتي. اقرأ معايا العدد السابع بيقول: لتفتح عيون العمي. تمام؟ لتفتح عيون العمي لتخرج المأسورين من بيت السجن الجالسين في الظلمة. يعني حضرتك العدد ده بشير متى في إنجيل متى الصح 12 واتكلم عنه وقال إن ده ما قيل بأشعياء النبي القائل. واضح؟ حضرتك سامعني؟ سامعك بس يعني أريدك أن تنتهي. لا أنا لسه ما انتهتش، ده لسه في نقاط تانية. أيوة قلت لك يعني منتظرك أنك تنتهي يعني أقصد. لا أنا مش هغش الوقت صدقني. بقي لك 3 دقائق. إيه؟ بقي لك 3 دقائق. طب ما أنت نعم؟ طب بتحسب الوقت اهو. طيب ايوه لما بكون انا بتكلم اكيد لن اركز يعني في التوقيت، لكن لما اكون ساكت اكيد مدقق في التوقيت. تمام. المسيح صرخ ولا يسمع احد في الشوارع صوت. قلت المسيح صرخ على الصليب وقال من الروح.
طيب حضرتك النبوة عن إن المسيح لا يصرخ في الشارع، وكلمة يصرخ أو يصرخ في الشارع يعني يكون يعني في مصر عندنا بيسموه بلطجي صايع، ما يعني وفي لهجتنا احنا كشباب مصريين بيقولوا عليه سرسجي. معرفش هل في ليبيا اللفظ ده معروف ولا لا. يعني شخص محترم غير مؤدب. لكن هل المسيح كان كده؟ المسيح قال لهم اوصاهم الا يظهروه، مش عايز ضجه تحصل حواليه. لكن العدد بيتكلم ان المسيح ما يعملش كده في الشارع او كان بيعمل الهمجيه دي. لكن صورة المسيح على الصليب هي انه اسلم الروح، مش صرخ ان هو بيزعق في حد. اما بالنسبه لطرد هيكل وقلت انه ضرب الناس والكلام ده كله، المسيح طرد الباعة من الهيكل لانهم دنسوا مكان بيت الصلاه يدعى وانتم جعلتموه مغاره لصوص. النبوه والهدوء والحلم. تمام. والمسيح قال لهم تعلموا مني لاني وديع ومتواضع. المسيح وديع، كان وديع، وفي نبوه عنه ان هو وديع سياتي راكبا على جحش ابن اتان. نقطة تانية قلتها لا يوجد شريعة المسيح. المسيح ما جاش بشريعة. النبوة بتقول إن هذا الشخص اللي في النبوة هيجيب شريعة. حضرتك المسيح أكمل شريعة موسى بشريعة شريعة الكمال. كان يقول لهم سمعتم أنه قيل أما قول. يعني المسيح هو اللي بيشرع في النصوص، هو اللي فتعليم المسيح هي شريعة مكملة. حضرتك بتقول هل الله حفظ المسيح؟ زي ما بيقول احفظك، مش معناه النجاة من الموت وملائكة. لكن عايز اقول لك ان المسيح كانت الى حين ساعة الصلب. وتجد في ايات في الانجيل يقول لك لم تضع يد عليه لان ساعات تاتي بعد. يعني المسيح كان محفوظ للساعة هيتم فيها ما قيل عنه. نورا للامم. وقلت وقرأت عليه وقلت ان دي عن النبي محمد. عزيزي زين اخويا الحبيب، المسيح بنفسه يقول انا نور العالم. يقول انا هو نور العالم وليس شعب اسرائيل فقط، هو نور العالم. وبعدين العدد 7 اصلا بيقول لتفتي هل عندك في القرآن ذكر معجزة للنبي محمد وقال ان هو فتح عيون امي؟ اخر حاجة خالص هختم بيها. في عدد 13 بتقول الرب كالجبار يخرج ينهض غيرته يهتف ويصرخ ويقوى على اعدائه. عايز اقول لك ان دي تسبيح للرب. شعب هنا اشعياء النبي بيقدم تسبيحة للرب، يعني ترنيمة، يعني انشودة دينية. بيقول في عدد 10 غنوا نعم. للرب اغنية جديدة تسبيحة. انتهى وقتك هكذا يا استاذ. ايها المنحدرون في البحر والجزائر. فحضرتك العدد ده مش بيتكلم بنص حرفي ان الله رجل حرب وان ده ما ينطبقش غير على الرسول. لا، حضرتك الله في العهد القديم يدافع عن شعب اسرائيل في الحروب التي خاضوها. طيب شكرا. انتهى وقتك يا استاذ بولس. نتكلم عنه الرب وليس. انا اسف لو كنت طولت ده ما فيش، مع انك يعني طرحت كثير من النقاط، لكن لا بأس بذلك. طبعا للأسف الشديد تجنبت او لا ادري نسيت او تجنبت اهم نقطة، وهي التي تقول يعني انا اراها حاسمة في الموضوع اساسا، اللي هو النص يقول فشريعته في ترجمة الأخبار السارة تقول فشريعته رجاء الشعوب، وأنت تعلم أن المسيح ليس له شريعة وإنما هو متبع لشريعة موسى. لم تعلق على هذه النقطة نسيانا عمدا، الله أعلم. على كل حال الأستاذ قال نور العالم. أنا ما أقول نور العالم ولا هيك، النص يقول يخرج الحق للأمم، يعني هو يخرج وليس يرسل من يخرج، هو بنفسه يذهب ويخرج. أنت أتيت بنص أنه هو أرسل تلاميذ، وهذا النص عليه علامات استفهام الذي هو في إنجيل متى، لأن النص فيه تلاعب. النص لو تراجع كتاب تاريخ الكنيسة ليوسابيوس القيصري على زمن هذا النص، على زمن يوسابيوس القيصري، يقول فاذهبوا وتلمذوا جميع الأمم وعمدوهم باسمي وليس باسم الآب والابن والروح القدس. الآن في النص الحالي فيه باسم الآب والابن والروح القدس. إذا النص تم التلاعب فيه في هذه النقطة، تم التلاعب فيه. مع ذلك حتى لو فرضنا
أن النص صحيح 100%. النص لا يقول إن المسيح هو الذي يخرج إلى الأمم، لا يقول إن المسيح الذي سيخرج إلى الأمم وهو الذي يعني يذهب إلى الأمم وهكذا، لا، وإنما يقول إن التلاميذ هم الذين سيذهبون. مع ذلك التلاميذ أصلا في نصوص في سفر أعمال الرسل أنهم لما اضطهدوا في الأرض لم يكلموا ولا واحد غير يهودي، لأنهم عندهم تعاليم المسيح. طبعا هذا على فكرة هذا النص يعني بيناقض نص آخر، المسيح ينهاهم عن الذهاب إلى أي أمم أخرى. مثلا سأقرأ عليك هذا النص الآن في إنجيل متى 10:5 يقول: هؤلاء 12 أرسلهم يسوع وأوصاهم قائلا إلى طريق، لحظة بس، إلى طريق أمم لا تمضوا، إلى طريق أمم لا تمضوا، وإلى مدينة للسامريين لا تدخلوا، بل اذهبوا بالحري إلى خراف بيت إسرائيل الضالة. يعني هذا النص في نفس إنجيل متى يناقض النص الآخر، والذي يؤكد أن حدث فيه تلاعب النص الآخر، كما قال يوسابيوس القيصري في كتاب تاريخ الكنيسة أن على زمنه لم يكن كذلك النص، بالدليل أن المسيح في نص آخر قال للتلاميذ لا تذهبوا إلى أمم أخرى. طيب كيف يقول لهم لا تذهبوا إلى أمم أخرى ثم يقول لهم اذهبوا إلى جميع الأمم؟ يعني كيف تركب هذه؟ طبعا يكرر الأستاذ ويقول، بس قبل أن الأستاذ قال في القرآن عندك في القرآن سؤال خطأ، لأننا نحن كمسلمين لا نؤمن بالقرآن الكريم فقط، نحن نؤمن بالقرآن والسنة. فلما تطرح علي سؤال قل لي هل ورد ذلك في القرآن أو السنة؟ أنت تحتاج يعني هل الصح أن أقول لك أنت ما عندكش في العهد القديم كذا؟ أنت سترد علي تقول لي أنا أؤمن بالعهد القديم والجديد، فاحتج علي بالعهدين. نفس الشيء أنت تحتاج علي بالقرآن الكريم والسنة الصحيحة وليس القرآن فقط. يعني سألت عن معجزة، هل ذكر القرآن الكريم معجزة للنبي صلى الله عليه وسلم أنه فتح أعين عمي؟ طبعا هو النص مجازي هنا، المقصود به ليس فتح العميان وإنما عمي الضلال المقصود به النص. لكن على كل حال النبي صلى الله عليه وسلم ورد في السنة الصحيحة بالتواتر، والتي هي أصح من كتابك المقدس كله يا أستاذ، لأن هذا جانا بالتواتر بالسند، كتابك ليس له سند حتى لا تطعن في السنة. يعني جاءتنا هذه الأحاديث بالسند المتصل والتواتر أن النبي صلى الله عليه وسلم فتح أعين العمي بالفعل، منهم علي بن أبي طالب رضي الله عنه، ومنهم الصحابي أبو قتادة. طيب مشهورة يعني هذه القصة. والقرآن الكريم ذكر معجزات للنبي صلى الله عليه وسلم، وباقي المعجزات ذكرتها السنة. يعني فنحن نؤمن بالقرآن والسنة. وقلت دخلت في موضوع آخر اللي هو كلمة يعني توحيد غير موجودة في القرآن. يعني هذه شبهة قديمة جدا، يعني عفى عليها الزمن، لأن أصلا أنت لو تعرف كلمة توحيد، معنى كلمة توحيد، ما كنت سألت هذا السؤال، لأن هذا توحيد اصطلح عليه المسلمون. لكن توحيد معناها لا إله إلا الله، وما أكثر القرآن فيه لا إله إلا الله. يعني بس تشوف معنى توحيد لن تسأل هذا السؤال. مع ذلك أبشرك كلمة توحيد وردت في السنة في صحيح البخاري، أن الصحابة لما كانوا يقولون لبيك اللهم لبيك جاءت باللفظ هكذا كلمة توحيد في السنة. وقلت لك صححت لك لا تحتاج عليه بالقرآن الكريم فقط، بل بالقرآن والسنة الصحيحة. هذا إيمان المسلمين، وهذا ما أجمع عليه المسلمون. فلا يصح أنا أحتاج عليك فقط بالعهد الجديد وأتناسى العهد القديم، ولا يصح أيضا أحتاج عليك بالعهد القديم وأترك العهد الجديد. طيب يقول الأستاذ أن النبوة ليست لشخص عربي، بل هي لشخص يعني للمسيح فقط وليس لشخص عربي. لا يا أستاذ أصحح لك، النبوة عن شخص من أرض العرب. والدليل افتح العدد 11 يقول لتترنم سكان سالع. سكان سالع هذا جبل في المدينة المنورة. أبسط بحث بسيط الآن يا أستاذ، اكتب على الجوجل جبل سالع، ستجد أنه مكتوب أحد جبال المدينة المنورة. لعل المسيح كان في المدينة المنورة ونحن لا نعلم. من الذي كان في المدينة المنورة؟ أليس النبي العربي صلى الله عليه وسلم؟ أخوكم أبو هاشم، من أمامي أحد أطراف جبل سلع، أحد جبال المدينة المنورة العظيمة الشامخة والموغلة في القدم. سلع بالمناسبة هو الشق في الجبل والطريق في الجبل، وجمعه أسلع.
وجبل سلع هذا بإيجاز هو جبل منفرد يشرف على كامل المدينة المنورة من النواحي الأربع، وتحيط به المباني اليوم إحاطة السواري بالمعصم. من حيث موقع وحجم الجبل فيقع غربي المسجد النبوي الشريف بمسافة نصف كيلومتر. أما عن طول الجبل من جنوبه إلى شماله، هذا إذا ما أضفنا إليه جبل سليع فيصل إلى 1500 متر، وبعرض 600، وارتفاعه من 80 إلى 110 أمتار. لجبل سلع كذلك مكانة تاريخية متميزة، فبسفح الجبل الغربي يوجد مسجد الفتح الغني عن التعريف. النص يقول هكذا: لتترنم، لتحتفل، يعني لتنشد. طلع البدر علينا، أو بغض النظر طلع البدر علينا عدم صحة هذا، لكن ثبت أن أهل المدينة رحبوا بالنبي صلى الله عليه وسلم، وكانت النساء يضربن بالدف لاستقبال النبي صلى الله عليه وسلم، يا حبذا من محمد من جار، ويضربن الجواري بالدف ويرحبن بالنبي صلى الله عليه وسلم. وهذا لتترنم، يعني لتنشد. لتترنم سكان سالع من رؤوس الجبال ليهتفوا. من الذين هتفوا؟ من الذين هتفوا في جبال سالع؟ هل المسيح ذهب إلى جبال سالع ورحبوا به أهل المدينة؟ طيب قبلها، شوف قبلها يقول: لترفع البرية مدنها صوتها الديار التي سكنها قيدار. اكتب الآن أين قيدار في المراجع المسيحية، تقول لك أن قيدار الأرض التي قيدار أحد اسم قيدار، هذا اسم أحد أبناء إسماعيل عليه السلام، وهي مكان في أرض العرب إلى يومنا هذا قيدار، وليس في فلسطين المكان الذي كان يعيش فيه المسيح عليه السلام. طيب، يقول طبعا الأستاذ أن الحق هو الله. كلمة حق تطلق على الله وعلى غير الله على فكرة. يعني تستطيع أن تقول مثلا بحسب إيمانك الصليب حق، هل الصليب الله؟ تستطيع أن تقول الإنجيل حق، هل الإنجيل الله؟ وهكذا. فكلمة حق تطلق على الله وغير الله. الأستاذ استدل ببطرس. للأسف استدليت بشخص قال عنه المسيح أنه شيطان. في إنجيل متى قال: فاذهب عني يا شيطان. قلت إن الحديث الإسلامي لا يتوافق مع النص. أنا أتيت لك كيف تقول ما يتوافق مع النص، والنص يقول هو ذا عبدي، والنص في الحديث يقول هذا عبدي، سميته المتوكل، وأنا أثبت لك كلمة متوكل في النص. طيب، عدنا التسجيل الآن. إذن الأستاذ استدل ببطرس، وبطرس قال عنه المسيح أنه شيطان، فلا يصح أن تستدل بشيطان حسب كلام المسيح. هذا اذهب عني يا شيطان في إنجيل متى. طبعا الأستاذ يكرر كلمة التفاسير المسيحية. التفاسير المسيحية يا أستاذ ليست حجة علي. التفاسير المسيحية ليست حجة علي، لا سيما أن المسيحيين معروفين بلوي عنق النصوص. يعني يكون النص واضحا ويلووا عنقه. يعني مع احترامي مثلا نشيد الإنشاد حولوه إلى سفر روحي بشكل كامل بقدرة قادر، حولوه إلى سفر روحي. أنا أضرب لك مثال على التفاسير غير السليمة، فلا يعني تحتاج علي بالتفاسير. أنا أحتاج عليك بكتابك، تريد أن تفسر أنت وكيف فسر، بس لا تحتاج علي بتفاسيركم. بعدين ما معنى كلمة تفسير؟ كلمة تفسير تعني إيضاح الشيء غير الواضح. النصوص التي يأتي بها كلها واضحة، لا تحتاج إلى تفسير. تفسير ماذا؟ هل تقصد يعني بين قوسين مع احترامي ترقيع؟ هذا أمر آخر. إذا تقصد هكذا يعني نص لم أرسل إلا إلى خراف بيت إسرائيل الضالة، يحتاج تفسير هذا؟ أتيت لي بتفسير يقول لا هذا المقصود به يعني أن المقصودين يعني هنا بني إسرائيل لابد أن تكون لهم البشارة هم الأولين وهكذا. النص ما قال لا البشارة لازم تكون هي الأولى لبني إسرائيل ولا هذا الكلام. النص يقول لم، نفي، لم أرسل إلا إلى خراف بيت إسرائيل الضالة. والله النص واضح يا جماعة. بعد تأتيني والنص النبوة يقول يخرج الحق للأمم، وعندك نص يقول هو مرسول فقط لبني إسرائيل، ونهى تلاميذه على أن يذهبوا إلى أي أمم أخرى. طيب، ما هي النقاط التي بالنسبة يصرخ
في الأسواق وهكذا. أثبت الأستاذ ووافقني أن المسيح صرخ وضرب الذين كانوا يبيعون عند الهيكل لأنهم نجسوا المكان، فصرخ عليهم ويعني جهز لهم صوتا وضربهم وطردهم. إذن هو صرخ في هذا الموقف أم لم يصرخ؟ النص ينفي تماما على أن يصرخ هذا المبعوث على أن يصرخ، وهذا لا ينطبق إلا على النبي صلى الله عليه وسلم، لأنه لم يثبت أبدا أنه صرخ في الأسواق نهائيا، والمسيح ثبت أنه صرخ في السوق في الهيكل، وكذلك صرخ حتى عند موقعة الصلب، في الحالتين صرخ. أنت طبعا أعطيت مثال شعبي بلطجي وهكذا، يعني ما فهمت حقيقة هذا المثل، لكن ما علاقته؟ هناك أشخاص محترمين وقد يصرخون بالمناسبة، الصراخ لا يعني عدم احترام الشخص. طيب، في نقطة أخرى ذكرتها وأنا ما انتبهت لها، يريد تذكرني. هل في نقطة أخرى ذكرتها وأنا ما انتبهت لها يا أستاذ؟ النقطة استدلال الاستدلال أنا سجلت، بس يعني نقاط كثيرة كانت. الاستدلال بإنجيل متى، إن متى البشير متى استدل بهذا النص. أولا، لم يثبت أبدا أن متى هو كاتب إنجيل متى، وهناك أدلة كثيرة على أنه ليس هو الكاتب، وهذا موضوع آخر لكنك أنت طرحته. إن أردت أن نتحدث فيه أتحدث معك وأثبت لك أنه لم يكتبه البشير متى أبدا، وكاتب إنجيل متى مجهول. إن أردت أن أثبت لك ذلك ليس عندي أي إشكالية. طيب، هذا واحد. ثانيا، متى معروف عنه نقل أي نبوة موجودة في العهد القديم وينسبها للمسيح. الكاتب يعني كاتب إنجيل متى، لا أقصد البشير متى، كاتب إنجيل متى، أي نبوة موجودة يعني مثلا المسيح شرب ماء، مع احترامي، يعني مثلا المسيح شرب ماء، يبحث عن شخص في العهد القديم شرب ماء، يقول لك نبوة عن المسيح. هذه لمن يقرأ إنجيل متى يعرف أن هذه هي طريقة متى، وهذا ما أوقع متى في قضية كبيرة جدا، وهي أنه أتى بنبوة غير موجودة في العهد القديم، وهي نبوة قال متى أن سيدعى ناصريا. قال متى أن في نبوة في العهد القديم عن المسيح أنه سيدعى ناصريا. أصلا مدينة الناصرة لم تذكر في العهد القديم قط، ولا يوجد كلمة سيدعى ناصريا أبدا في العهد القديم، وهذا أمر اعترف به حتى علماء المسيحية. وتورط هنا كاتب هذا الإنجيل. يعني إنجيل متى فيه نبوات أصلا خاطئة، مثلا نبوءة سيدعى ناصريا. هل تستطيع أن تخرج لي سيدعى ناصريا من العهد القديم؟ إن شاء الله بس ما تقول لي غصن مش عارف مين وغصن مش عارف إيه، والمقصود ناصريا يعني يضرب وهكذا. دعك من هذه، أنا لا أتوقع أنك تستدل بمثل هذه الأمور، يعني مع احترامي بين قوسين الترقيعية. النص واضح وصريح، سيدعى ناصريا. وين ناصريا في العهد القديم؟ لا يوجد. إذا كاتب إنجيل متى يستدل بنبوات غير موجودة في العهد القديم، فكيف تعتمد عليه هذا في نبوة كهذه؟ طيب، أنت قلت الحديث الإسلامي ليس حجة علي وهكذا. أنا لا أقول إنه حجة عليك، لكنني أنا استدليت به أن أحد الصحابة أسلم بسبب هذه النبوة، وهذا يؤكد أن اليهود، وعبد الله بن سلام هذا كان يهوديا، اليهود كانوا يعتقدون أن هذا السفر كان بشارة عن النبي. طبعا لا يوجد يهودي على وجه الأرض يؤمن أن هذا الإصحاح عن يسوع، ما فيش يعني أبدا، وإلا كان كل اليهود دخلوا المسيحية. طيب، الآن هكذا أنا أعتبر يعني كملت تعليقي. أرجو أن تعلق على قضية شريعته رجاء الشعوب. هل المسيح له شريعة؟ تفضل. خلصت يا أستاذ زين؟ نعم تفضل. اديني بس دقيقة واحدة بس. تمام. حضرتك يعني انت قلت كذا حاجة يعني، بس انا هحاول قدر الامكان. لانك انت قلت كذا حاجة يا استاذ، هذا السبب. يعني بتقول ايه؟ السبب الذي دعاني ان اقول كذا حاجة لانك انت قلت كذا حاجة، فهمت؟ يا عم انا عادي، قول اللي انت عايزه، المهم يعني تكون الاثنين سامعين بعض، احنا الاثنين. ماشي، تفضل.
طيب كررت برضو كذا حاجة وقلت أول حاجة قلت النص فيه نص يقول شريعته والمسيح لم يعطي شريعة. أنا قلت لك إن المسيح أتى بشريعة الكمال. المسيح له شريعة؟ إن مش شرط يكون فيه. لحظة أنا ما طيعتكش. لا هذا كلام مخالف للواقع أبدا. معلش يا أستاذ بولس، هذا الدليل بهذا الكلام. أعطني المسيح كان متبع لأي شريعة وهو حي. أجبني لو سمحت، أي شريعة كان يتبع؟ اسمعني. تفضل أجبني. المسيح كان يتبع أي شريعة لما اختتن ولما فعل هذه الأمور؟ كان متبع لأي شريعة؟ طيب هقول لك. المسيحيين في العالم يؤمنوا ان المسيح هو رب الشريعة. ايوه، عنده. هل جاء بشريعة؟ لا، ليش علاقة المسيحيين يؤمنوا برب الشريعة؟ ما هوش رب هو اساسا. محتاج دليل على هذا الكلام. يعني ما تأتيش باشياء انت بحسب عقيدتك. هات نصوص على هذا الكلام. نعم، صوتك بعيد شوي. تقول لي ان هو لا شريعة. ماذا؟ المسيح هو رب في الانجيل. شوي صوتك بس. لحظة، صوتك قطع. لحظة بس، صوتك قطع. ماذا قلت؟ طب واضح؟ الآن واضح. انت بتقول المسيح لم يعطي شريعة ولا. تمام. انت بتقول المسيح لم يأتي بشريعة ولم. حضرتك انا بقول لك المسيح هو رب الشريعة نفسه. وأين الدليل على ذلك؟ أين الدليل؟ بيقول سمعت. انا هقول لك المسيح في الموعظة على الجبل سمعتم انه قيل اما انا فاقول. يعني اعطيني نصا يقول رب الشريعة. استاذ بيه، حضرتك لما اتكلمت انا قاطعتك؟ لا، ما هو بصراحة انت الان يعني اصبحت تأتي باشياء يا استاذ خارجة عن الموضوع ويعني مخالفة تماما. انا مش حقطعك ابدا. لو اعطيتني نص يقول رب الشريعة انا لن اقاطعك. السؤال وانا بجاوبك، انت اللي مش عايز تسمع. ايوه، اعطيني نص يقول رب الشريعة، تفضل. يعني فسر لي يعني ايه رب السبت. مين ايوه، اين هو هذا النص الذي يقول رب السبت؟ رب السبت في انجيل متى الصح. اقرا لي النص كاملا. تفضل اقرا لي النص كاملا لو سمحت. ايوه. في ذلك الوقت ذهب يسوع في السبت بين الزروع فجاء يقطفون السنابل ويأكلون. فالفريسيون لما نظروا قالوا له وجه تلاميذك يفعلون ما لا يحل فعله في السبت. فقال لهم أما قرأتم فقط ما فعله داود حين جاع والذين معه كيف دخل بيت الله وأكل الخبز التقدم له ولا الذين معه بل الكهنة فقط. أما قرأتم في التوراة أن الكهنة في السبت ينسون السبت وهم أبرياء ولكن أقول لكم إن هنا أعظم من الهيكل. فلو علمت برحمة لا ذبيحة لما حكمتم على الأبرياء. فالإنسان هو لحظة السبت أيضا. لحظة، أعيد هذه النقطة. والسبت شريعة. استنى بس يا أستاذ بولس، الصوت قطع. قبل رب السبت ماذا؟ المسيح في عدد 8 فإن ابن الإنسان هو رب السبت. جميل، رائع. ابن الإنسان، ما المقصود بكلمة ابن الإنسان هنا؟ هل اللاهوت؟ لحظة بس. أجبني، هل المقصود بكلمة ابن الإنسان اللاهوت؟ هو لقب للمسيح. لو بدك مناظرة هنقوله مش مشكلة. جميل. أنت قلت إن تمام. أنت قلت إن رب السبت أن ابن الإنسان. تمام، لحظة بس. استنى بس لحظة. أنت قلت إن رب السبت أن ابن الإنسان هو رب السبت. افتح إنجيل لوقا 24:7. يعني ابن الإنسان هو الرب. تمام. إنجيل لوقا 24:7 يقول قائلا إنه ينبغي أن يسلم ابن الإنسان في أيدي الناس خطاه ويصلب وفي اليوم الثالث يقوم. وفي نص آخر يقول إن ابن الإنسان مات. فهل الرب مات؟ مش هو رب السبت؟ ابن الإنسان هو رب السبت وابن الإنسان مات. بتسمع نفسك؟ لحظة بس. حضرتك بتسمع نفسك؟ اتفضل كمل، تفضل علق، تفضل كمل كلامك. احنا بنتكلم ولاحظتني كذا مرة ومع ذلك أنا مش تفضل كمل حتى لا نضيع الوقت. تفضل.
اسمعني الاخر وسجل نقاطك ورد في مداخلتك. انا مش هقطع، انا مع مداخلتك. مع اني انا اصلا ما احبش نظامي على فكره هذا 10 دقائق، لاني عارف انا يعني مع احترامي لك عارف اللف والدوران في العشر دقائق هذه، لكن انا احب احاصر الذي يناظرني، احب ان احاصره حتى يعرف الحق جيدا. لكن 10 دقائق هذا يسرح ويمرح، حيلف ويدور يجيب 100,000 موضوع. فارجو ان لا تطبق هذا الامر. احنا مش احنا يعني حضرتك انت وافقت على الشرط، واظن ان في تنظيم في الوقت، يعني عاجبك ان احنا عمالين. انا مش من البدايه وافقت على فكره وكنت رافض، بس يعني طيب تفضل كمل حتى لا انا نضيع الوقت. يلا كمل، خلينا نكمل. حضرتك بتطلب ان المسيح يقول ياتي بشريك. قلت لك ان المسيح اتى بشريك وقال اما انا فاقول لكم ان هو رب السبت، وشرع تعليم الانجيل. اللي قال تعليم ما هو المسيح ولا قال تعليم الانجيل. وقال ما جئت لانقض الانبياء بل لاكمل. يعني هو جاي يكمل الشريعه. هيكملها بايه؟ هيكملها بسندوتشين فول؟ هيكملها بشريعه ثانيه. ايوه، يعني المسيح له شريعه. ممتاز جدا. المسيحيين بيسمعونا على فكره، المسيحيين يسمعونا. ما يسمع، اكيد هيسمعوا. بتقول النص بتاع مات تلاعب، وقلت لما اجمع وكرزوا بالانجيل الخليقه كلها، ده نص فيه تلاعب، مع ان ده مش موضوع. انا عايز اقول لك على حاجه. انت بكلام يوسابيوس القيصري، لو عايزني اخش معاك مناظر على العدد ده بالذات واثبت لك اصالته من المخطوطات ومن اقوال الاباء، انا ما عنديش مشكله. ما عنديش مشكله ادخل في هذا النص وفي تحريف الكتاب المقدس بشكل عام، بس كمل تفضل. طب احنا يا عم ماشي، احنا مدلسين. بتقول ان التلاميذ اضطهدوا مش ولا واحد يهودي، وبعد كده بتنتج من كده انه التلاميذ ما ينفعش يروحوا للامم. عزيزي، التلاميذ في سفر اعمال الرسل لما تقابلوا مع بولس الرسول، وبولس الرسول شاف المسيح ظهر له، بولس هو رسول الامم. لو قرأت في تاريخ الكنيسة هتجد ان توما الرسول ذهب ليبشر للأردن. تمام؟ وبطء في العظة الشهيرة. مين قال لك ان في العظة بتاعته، لما العظة التي ألقاها في سفر أعمال الرسل ما كانش حاضرين؟ كان في جنسيات كتير، عرب وكذا جنسية غير شعب اليهود. اقرأ سفر أعمال الرسل وانت تشوف ان بطرس امام فازاي انت بتقول ان هم ما راحوش اللي هم ما ينفعش او ما ينفعش؟ انجيل متى صح 1 بتقول الى مدينه سامريا لا تدخلوا. عزيزي، دي ارساليه خدمه تبشيريه كانت في الوقت ده، والمسيح في ذلك الوقت كان موجه لشعب اسرائيل. وبعد ما تصعد المسيح رسالته للعالم كله، اذهبوا الى العالم اجمع وكرزوا بالانجيل للخليقه كلها. والمسيح بنفسه في عدد تاني، لو هتقول ان العدد ده محرف وملعوب فيه وكل الاسلوب ده، المسيح لما جت المرأة ومسحت رجله قال ان هذا تذكار حين يكرز بالانجيل للخليقة كلها. ونفس العدد موجود في انجيل مرقس. اذا النص محرف في متى اكيد مش محرف في مرقس وباقي يعني. انتهينا من النقطة دي. بتقول انه في مش عارف، قلت نقطة جانبية كده، السنة صح ان الكتاب المقدس موثق بالمخطوطات القديمة. هناك مخطوطات تعود ما داعي لذكرها. لو ماذا أعد هذه النقطة؟ دعنا من النقطة دي. ما سمعتش هذه النقطة، قطع الصوت. حضرتك لما قلت انه النص، لما قلت ان السنة صح من الكتاب المقدس، ده موضوع جانبي، مش احنا مش دخلنا. لا، لاني عارفك حتطعن في السنة، قلت ذلك يعني. لكن على العموم الكتاب المقدس موثق بالمخطوطات. الكتاب على وجه الارض في عدد مخطوطات الكتاب المقدس. طيب عندك المخطوطات الأصلية له؟ بتقول لحظة واحدة. فقدان المخطوطات الأصلية مش دليل على التحريف. أيوه، هل المخطوطات كانت متوافقة؟ المخطوطات متوافقة؟
ما أنت بقول، لذلك أنا قلت لك ال10 دقائق هذه ستقول فيها يعني معلومات غلط 100%، لكن ماشي، يلا تفضل كمل حنشوف. طيب. و 11 قلت تسبيحة، استشهدت قلت إن دي نبوة وعن محمد والكلام ده كله. يا عزيزي دي أشعياء النبي بيسبح. بالنسبة لمساكن قيدار وقلت أنا عارف إنك هتجيب وهتقول إن مساكن قيدار وجبل سالع، وإن قيدار أحد أبناء إسماعيل وجبل سالع. حاضر، خلينا نبتدي. أولا دليل عندك ان الرسول هو حفيد قدار؟ مفيش دليل، وانا هقول لك حاجه دلوقتي. شيوخ كروات احاديث عائشه ام المؤمنين قالت ان نسب الرسول بعد عدنان غير معروف. نعم. لا استنى لحظه، لا هذه محتاجه مقاطعه، معليش. ماذا؟ اعد لي. وقالوا في كبوه من اعد لي كيف بعد عدنان ماذا؟ بعد عدنان ماذا؟ السيدة عائشة ماذا قالت؟ عدنان معروف نسب الرسول. السيدة عائشة ماذا قالت؟ نسب الرسول معروف. السيدة عائشة ماذا قالت؟ بعد عدنان. لحظة، أنت قلت السيدة عائشة قالت شيء ما سمعت، ماذا قالت السيدة عائشة؟ شيوخك وروات أحاديثك ومنهم السيدة عائشة نسب العدنان، هل في حد بعد كده؟ هل السيدة عائشة قالت إن نسب النبي صلى الله عليه وسلم بعد عدنان غير معروف؟ لا أنا اللي بسألك، هل نسب؟ لا، أنت قلت السيدة عائشة قالت ذلك على فكرة في البداية. أنا سأثبت لك أن النبي صلى الله عليه وسلم من نسب إسماعيل في مداخلتي. كمل. يعني لو أثبت لك أن النبي صلى الله عليه وسلم من نسب إسماعيل، خلاص معناته هذه نبوءة عن النبي صلى الله عليه وسلم. نعم. وبعدين انتوا انت عن كذا انت خفت اني حجيب لك حديث فقلت جيبها دليل تاريخي. طيب حاضر. ارسلكوا على مكان. ايوه. طيب هكمل لك الحته بتاعتي عشان انتقل للموضوع. ولو تريد ان اقرا لك الحديث الذي يؤكد ان النبي صلى الله عليه وسلم من نسب اسماعيل، ليس عندي اي مشكله. بطلبك بدليل تاريخي. كيف؟ ما هو الدليل التاريخي هذا؟ خارجي. ايوه، منين بالضبط دليل خارجي؟ يعني خارجية؟ من الرهبان مثلا؟ الرهبان منين؟ ما حدد لي دليل تاريخي منين بالضبط؟ دليل تاريخي يا باشا. ايوه، منين؟ اي تاريخ من بالضبط؟ حدد لي، مش تقول لي دليل تاريخي هكذا. ما هو الحديث دليل تاريخي، منين بالضبط؟ هات لي دليل تاريخي خارج نطاق الاسلام. ايوه، منين بالضبط؟ حدد لي وانا حاضر حجيب لك، بس حدد لي منين بالضبط تريد هذا الدليل، منين؟ يا على فكره انا اطلقتها لك في العنان. لا حدد لي، لازم تحدد لي تاريخ من بالضبط؟ تاريخ العرب؟ تاريخ العجم؟ تاريخ من؟ تمام، تاريخ العرب. اهو النبي صلى الله عليه وسلم قالها امام الجميع، امام جميع العرب. قال في حديث في صحيح الترمذي، يقول ان الله اصطفى من ولد ابراهيم اسماعيل، واصطفى من ولد اسماعيل بني كنانة، واصطفى من بني كنانة قريشا، واصطفى من قريش بني هاشم، واصطفاني من بني هاشم. لاحظت؟ هذا الكلام، دعني أكمل هذه النقطة. هذا الكلام النبي صلى الله عليه وسلم، اسمعني، هذا الكلام النبي صلى الله عليه وسلم قاله أمام العرب. اسمعني، هذا الكلام قاله النبي صلى الله عليه وسلم أمام العرب. أتحدى أي واحد يعطيني عربيا واحدا اعترض وقال ان النبي صلى الله عليه وسلم ليس من نسل اسماعيل. اعطني عربيا واحدا. انت استشهدت بقدار. هو نعم، كل التفاسير المسيحيه مش حجه عليه، واحنا بنلوي عنق النصوص. دلوقتي انا بسالك، هل الرسول في الحديث قال ان هو من نسل قدار اسماعيل؟ انت نسيت. اسمعني، اول شيء قدار، سأرد عليك. أول شيء قدار من أبناء إسماعيل، والنص يقول
ولد إسماعيل بني كنانة، يعني من أولاد إسماعيل. النقطة الثانية، أنت نسيت أن قلت لي رواتك وشيوخك، يعني أنت طلبت روايات. يا بولس هكذا تناقضت أنت. قلت لي رواتك وشيوخك قالوا إن النبي صلى الله عليه وسلم ليس من نسل إسماعيل. لما جبت لك رواية قلت لي لا، هذا دليل تاريخي، لأنك أنت عرفت أن في رواية تقول هكذا. ما قالوا إنه اسمع شو إن هم نفوا. طيب اربط لي بين قيدار، إذا كانت هذه نبوة عن المسيح، اربط لي بين قيدار الذي هو من أبناء إسماعيل مع المسيح، واربط لي جبل سالع الذي هو في المدينة المنورة بالمسيح. أنا الآن سأعطيك فرصة ترد على هذه النقطة. أنا أتيتك برواية أن النبي صلى الله عليه وسلم من نسل إسماعيل. ومش معروفين مين اللي بعد كده. النبي صلى الله عليه وسلم من نسل إسماعيل، وهذا متفق عليه. والآن أعطيتك أنا رواية، ما أنت ما تناقضش نفسك يا بولس. أنت مرة تقول لي اختلف علمائك فيه، وبعدين لما أجيب لك رواية تقول لي لا ما تجيبليش هذه الرواية مش حجة علي. فهمني أنت بالضبط. أنت في البداية قلت لي شيوخك ورواتك، وبعد ما جبت لك روايات وشيوخنا قلت لا تحتاج علي بهذا. طيب فهمنا. أنا بس الآن أهم شيء عندي اربط لي بين قيدار وجبل قيدار الذي هو من أبناء إسماعيل، وجبل سالع الذي هو في المدينة، تمام، بالمسيح. هي دي نبوة عن حد، مش نبوة. فين أشعياء قال وذا قال الرب؟ مش هو قال الإصحاح كله نبوة؟ نحن اتفقنا من البداية الإصحاح كله نبوة أصلا. الإصحاح من عدد 1 لعدد تتكلم عن عبد الرب اللي هو من؟ عدد 10 الآخر بيتكلم تسبيحة، بيسبح. جزء برضه عن شعب إسرائيل إن هو شعب أعمى وأصم. كيف شعب إسرائيل والنص يتكلم عن جبل سالع في المدينة المنورة؟ أنت عارف وين؟ أجبني، جبل سالع وين؟ أين جبل سالع؟ ألو؟ أغلق المكالمة على فكرة. هاي مسكتش الهاتف أبدا، لكن سأتصل به من جديد على في مشكلة. لم يتم الرد. طيب الله أعلم بسبب إغلاقه للمكالمة. أشكركم على حسن الاستماع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.